Je dirais pas folle, mais plutôt peut-être ça a un déclic اللي فطنت ديكوفريت به عفايس peut-être اللي بلا هو peut-être مانيش دوكا معاكم مانيش نهضر لكم هكذايا donc je vais vous raconter vraiment genre vite fait واش الوقت avant le Covid, avant 2020 et tout, j'étais une simple fille avec de simples rêves. J'étais une fille très très timide. Je parlais à personne, enfin j'avais des connaissances, j'avais pas des amis haka, ma كنتش نهضر بزاف, j'étais pas trop ouverte et tout. Et ce qui fait ما كنتش دايره حطيت في راسي. Mais qui جا le Covid et tout, les premiers 2 mois ريحت فيهم, j'étais vraiment fatiguée donc ريحت فيهم. Mais شغل بديت نخمم في حياتي اسمع tu veux quoi dans la vie واش راكي حابه تكوني واش راكي حابه توصلي peut-être bon vu que dans le domaine تاعي déjà في l'anglais نقرا beaucoup plus على teaching ce qui fait c'est-à-dire نقري et tout وفي الكوتشينغ توجور تاني نقري شغل نعلم حاجه واحده اخرى تما توجور عندي هذيك في لي دو دومين تاعي في الخدمه توجور نسيي نوصل حاجه نعاون بنادم في الدومين تاع سبور نعاون عباد باش يبدلوا حياتهم في الدومين تاع قرايه اوسي في لونجلي نعلم عباد باش يتعلموا لا لونغ اي تو دونك في لي دو دومين حاجه مضوني دونك جو مي سوي دي بوركوا اسمع شغل واش راكي حابه فريمون قلت انا انسانه اللي حابه نبارطاجي حاجات اللي يفيدوا الناس اللي كابابل انايا ا مومون دوني في حياتي كنت مستحقه واحد يوريهم لي باسكو كانت واحد لا بيريود شغل تاع لا 18 17 عباك تتلف لكم تكونوا صغار تلف لكم شكون حابين تكونوا هذاك جبتوا الباك تشوفوا الدنيا كامل مخلطه مي لتما تحقوا واحد فريمون يوري لكم يبارطاجي معاكم ليكسبيريونس تاعو باش تاخذوا هكذا بخي العبره نقولوا ولا المهم باش حاجه تبداو بها دونك جو فولي اتر هذيك لا بيرسون اللي تعاون بنادم واحد اخر اللي كابابل مسحق بوتيتر نقول حاجه اللي كابابل تعاون هذاك البنادم ويكون مسحقها فريمون في هذيك الطريقه دونك في الديبي سيتي جي ديسيدي باش نبدا ندير دي فيديو sur Instagram en anglais parce que au début كنت نحشم نحضر هكذا اي تو دونك بديت نهضر déjà en anglais وكنت خايفه mais j'ai osé je me suis dit je m'en fous même يكون le feedback يكون positif ولا négatif je vais l'accepter والحمد لله سيتي بوزيتيف حتى ولاو الناس وما يحوسوا عليا يحوسوا على لي فيديو تاعي تو دوك الحمد لله نقدر نقول بلي جا ان بتي جروب اللي تبعني من باش نهار يقول لي اسمع وراكي بداو يحوسوا عليا يبعثوا لي ميساج اي فريمون هاد الحاجه تخليني فيير دو موا باسكو على جي جامي ايماجيني بلي انا راني حنلحق بوان وين نولي نعرف بزاف عباد وعباد يولوا يعرفوني ويحوسوا عليا وياخذوا بلي كونساي تاعي دونك c'était ça mon conseil c'est oser c'est ما تخافوش toujours صدموا toujours سيو parce que علاش même نتوما جو سي حنا كامل سي اني ديجا سي هيومان نخافوا نسيو حاجه جديده علينا ونخسروا فيها مي تعلمت حاجه سورتو من هاد لي ديرني طون سي كو ميم لو كان تسيي حاجه وتخسر مي بصح انت ما خسرتش تا غاني اون اكسبيريونس دونك ما نشوفوش الكوتي نيجاتيف بك on essaye toujours de voir le côté positif واش تعلمنا et انا personnellement نحب كي نتعلم حاجه دونك pour moi هذه déjà fortune هذه déjà ثروه donc c'est ça mon conseil c'est de oser بون الانكدوت اللي حنوصيها تما ما نقدرش نعطيكم اون ديتاي سينو ما نزيدش نخرج من الدار بون كان عندي ان اوبجيكتيف كنت حاب نحقق له ابري شفت بلي لي زامبيسيون تاعي ما يتوالموش جور مع البلاد هذه شغل واش تقدر تملك البلاد هذه ما تقدرش تخدم به ولا تلحق به لامبيسيون تاعك دونك كنت حاب نروح ابري جور كنت حاب نروح مي مش كما نقولوا بكوارات ولا شغل ماشي نروح باش نولي كنت حاب نروح باش ما نوليش ابري لحقت واحد البوان وين سي بون شغل جيت اون كونتاكت اي تو درت لي بروميي با سي بون لي بروسيدور اي تو لحقت البوان وين شغل سي بون شغل عرفتي كنت حندير راسي كنت حنسمع في لافينير تاعي باش نلقى حاجه في لافينير تاعي جور حبيت جور جيتي بري باش نسمع في والديا نسمع في خاوتي نسمع في لونطوراج تاعي و
وفي لافينيو تاعي تما كنت حاب نروح كنت حنروح مي مانيش ضامن واش كيفاش حنعيش هذيك لا بيريود ديك حنعيشها لهيكا دونك بريفير نحبس لهنا لانيكدوت هذه من نقول لكم بك باللي il faut savoir donner une deuxième chance كيما تقدروا تمدوا une deuxième chance لانسان واحد اخر في حياتكم سي يمدوا une deuxième chance لحياتكم اوسي دونك دوك راني لهنا مازالني في الجزائر دونك ندوز 2021 في الجزائر نسيو نمدوا الماكسيموم دوك راني sur le point de créer ma propre marque de vêtements je pense que حتعاونني comme argument باش نريح après اذا شغل ما il y a pas issue donc obligé نعاودوا لي البلان بي voilà donc le résumé c'est que دائما ندو une deuxième chance لحياتكم حتى تلحقوا لوجيكتيف ديالكم دونك انايا كنت نحب سبور مي جيتي با ان غران فان تاع سبور بعد خطره جو مي رابيل في مارس جو كرو لا مارس انا ما طاهر اللي دوكا راهو كوتش معنا في الكونسيبت تاع جيم لايف ستايل كنت نعرفو 2010 كنا نخدمو في لافوار دي ليفر اديسيون غاليما خدمنا كيف بصح قعدنا هكذا اون كونتاكت فيت في خطره كنت في عين الله ندور شفتو هكذا من بعيد هكذا طاهر شاف فيا قال لي شمس اخويا انت في لاباس نقصروا هكذا قال لي انا راني كوتشيتو وهذيك لا بيريود اللي جيتي ترافاي افيك واحد من لا فامي بريف جيتي je travaillais en tant que pharmacien je crois que j'étais pas dans une période اللي هكذا j'avais beaucoup de temps libre قال لي اروح تنطريني معانا راك قلت له جوستومون راني حاب جات ان اوبجيكتيف عندي ان اوبجيكتيف قال لي روح تنطريني معانا اي تما دونك سيتي في لا بيريود تاع كوفيد كنا نونطرينيو في 5 جويي ومن بعد قال لي جيت نونطريني تما وين عرفت ماسي ما دوكا اوني دوفوني بوت اي تو تما اللي بدات لونفي دو فير لو سبور وتما وين جاتني ليدي دو فير هاد لو كونسيبت تاع جيم لايف ستايل هي سيتي با مون ايدي باش نقولش نطيح لكم باللي انا هو راس كلش مي اون ديسكوتي با مال دو فوا مع طاهر يماسي بعد جات اسمايتو تما انا خممنا نديرو هاد لو كونسيبت منها جو مو ديفلوب انايا ومنها on partage avec vous le délire تاعنا ماشي غير لي فيديو وين نهضروا سيريوزمون اي تو ميم لا في تاعنا j'avais trop de problèmes et qui m'ont arrêté de se motiver de avancer dans ma carrière professionnelle surtout que ce soit des problèmes familiaux ou bien personnels mais quand même on s'est motivé genre on lâche rien il y avait trop d'obstacles mais j'ai essayé de les dépasser surtout seulement il faut pas genre rester dans votre problème se démoraliser être déçu et tout c'est pas la solution لازم تتبعوا واش تحبوا نتوما تما que ça soit votre famille ولا n'importe qui اللي يوقف ماري امي اللي يقولوا لكم نو نو في با سا نو هذه ماشي مليحه لازم ما تروحيش وكذا منه ça n'a rien à voir si tu es sûr بلي هذيك العفسه elle est bien pour toi pour ton entourage surtout genre ما كيش tu dépasses tes limites essaye de se motiver et reste motivé ورست مع هذيك العفسه حتى تلحق le fait que انت هو le dernier membre de Gym Lifestyle اليوم حبينا نحكيو على لي زانيكدوت لا بلو فول اللي صارت لك في 2021 داكور دونك لانيكدوت تاعي بدات في 2019 ماشي في 2020 بيسكو رحت قريت في اليو اس تي اش بي قريت مات اي انفورماتيك اللي هي برونش ما نعرف فيها والو ما على بالي اي حاجه عليها وانا نير في المات تما بغيت ندير حاجه بغيت نقدم فيها بصح ما نبغيهاش وهذه خلاتني ما نقدمش فيها غايه وما وصلش لحاجه كنت باغيها تما عاود ديسيديت دونك درت ترانسفير درت لونغ انجليز
ودرت ديبلوم تاعي تاع الكوتشينغ وديتو وراني نكمل في حاجه نبغيها تما جيسبر نوصل وين ما راني باغي. مغزى من هاد لانيكدوت تما دير حاجه اللي تبغيها، ما ديرش حاجه اللي تشوف فيها ماشي تاعك، دير حاجه اللي تكون تبغيها تقدم فيها غايه، باسكو اي حاجه تبغيها قادر تنجح فيها. ما تشوفش الناس كاع شا دايره وشا ما دايرهش وكاع تبقى عندك. احكي لنا انيكدوت فريمون انيكدوت ماركاتك في 2020 ما خليتش فيك قالت هذه لازم نحكي عليها. الانيكدوت اللي لازم نحكي بون سي با اون انيكدوت مي تقدر تقول سي اون ريمارك ولا جور سي ان كونستان باسكو علاه ملي جا كورونا هذا جور غلق كل شيء تو بون فو الكورونا كنا نونطرينيو تو ستي بيان شايف لي صال مفتوحين كاع كي لك هاد العفسه كاين واحد بون كان يونطريني عندي في ماشي كان يونطريني عندي مي بون يدوموندي دي كونساي اي تو افون الكورونا بوندون الكورونا واحد 3 4 موا ما شفتوش هكذا صح تو كي عاودوا حلوا واحد باسكو يا بيريود عاودوا حلوا بيريود صغيره هذيك طب رحت لاصال السيد لقيته ولا كوتش يسي اوتو بروكلامي كوتش دونك انا جو با ماشي علاش حكيت لك على هاد العفسه باسكو راني نشوف فيها بزاف دوك اللي يجي يسوتو بروكلام كوتش اللي يجي يدير في البيو تاعو كوتش داير راك على بالك واش كاين صح مانيش نقول لك زعما ما تقدرش تولي انت كوتش ولا جور لازم تقرا دي زيتود تو باش تولي كوتش سي فري كو يا دي جون باسيوني وكاع ويحوسوا يفهموا ويقراو يخبش في الدومين هذا باسكو الا مسا تشوا يحب هاد العفسه ويمد كلش ما هذاك وما تقدرش تقول باللي سي ان كوتش ولا ان كوتش سي كيلكان كي في دي زيتود سي كيلكان اللي حوس يفهم لي كسا في لا نوتريسيون سي كيلكان دو كومبلي فاهم دون لي دو كوتي سبور ولا نوتريسيون انا بور موا باسكو شوف دوك انت كي تشوف العباد شوف لي غران اتليت اللي داو اولمبيا بيغرامي الاخر اولمبيا 2020 عنده كوتش ولا لا الور كو يقدر يكوتشي روحو الاز عنده راك فاهم هذاك عنده كوتش تما لي غران اتليت وعندهم دي كوتش دونك تو با توتو بروكلامي كوتش هكذا وخلاص تي مونيتور شايف من الاخر تي مونيتور على بالك واش تعرف مي بون دوك هاد الغلطه ما راهيش في هاد لي جون الغلطه راهي في الناس يسالوا بين زوج في الغلطه مي واحد كي يكون يشوف روحو لاحق والناس تزيد عليه سي كوم سا كي بو ديفينير كوتش المهم سي دي شارلاتون خلاص الحكمه دوك شيبان ان كاين ناس ولاو دي كوتش تو دوك اذا يحس روحو الانسان معاه الاز والاخر هذاك هو الصح تشوف لي ريزولطا وتشوف كيفاش لا بريزونس تاع لا بيرسون هذيك سا ديبون دوك كاين دي ستاد وين تقدر تكون كوتش كاين دي ستاد وين ما تقدرش تكون كوتش تما تحوس لا بيرفورمانس تحوس شي با عفايس بلو كونكريت ما يلعبوش في هذاك الدور تي لا ديرنيير بيرسون اللي تهضر في فيديو تاع لانيكدوت واللي حتكون لا في تاع 2021 داكور كلمه لو كان ماشي 2020 هذا اللي خلانا جو تكونفينينا ودرنا اون في دي انيشياتيف اللي خلاونا نتلاقاو بعباد وعرفنا عباد وجور ça nous a plus motivé qu'autre chose surtout dans le domaine du sport انا ديجا في الكونفينمون هذا شفت بزاف ناس ما كانتش قاعد دير سبور ولا دير سبور تشوا كيما انا واو باريكس شايف ما كانش قاعد دير سبور ولا دير سبور دونك سي تقدر تقول اون فوا لو بون كوتي دي شوز ما نقولوش 2020 هذا راح هكذاك مي سافا اون ا بيان رونطابيليزي هاد لاني الحمد لله ان توكا انا بور موا كوتي جور كوتي اونطرينمون ديالي ولا مع لي زاتليت تاعي سافا الحمد لله اون ا بيان افونسي شايف هذه هي وان شاء الله 2021 كيما يقول لك جور اون ا بري دو ريكول في 2020 باش 2021 ان شاء الله سافا اتر انكور ان شاء الله بلو لوكراتيف ان شاء الله داكور هذه هي وبون اني بون اني
Peace and love, bang bang. Force à vous.